بنات صباح الخير عليكم، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ الصحيحة لاباس؟ اليوم ان شاء الله انا كاينه عند عكوستي، كاينه في نواحي وزان. ان شاء الله جيتكم هذا النهار دوزوه معايا، سامتي ان شاء الله لتطوان. ان شاء الله شوفوا كاين الشمس، صبحت اليوم الشمس غزاله، صبحت الشميشه اليوم مزيونه بزاف، صبحت الشمس ان شاء الله. المهم انا غادي نصوركم هاد البلايص فين ساكنة عكوستي. المهم كملوا معايا الفيديو حتى الاخر، تشوفوا واحد المنظر غزال كاين هنا عندهم تبارك الله. سعدات والله العظيم كنقولوا سعدات اللي ساكنين هنايا. هذه هي الدار من داخل، هي الدار كاينه هنايا. ها هنا كاينه دار، هذه مغطيه بالخمير، كاينه دار هنا، كاينه صاله لهي انا غادي نوريكم. هنا كاين بيت، هنا كاين بيت كبير، ها هو هاد البلاصة مفرشه ثلاثة تخسرت. وكاين هنا صالون، هي باقي كنا كما كنا باقي كلشي منون. هنا صالون، هنا صالون، صالون كبير كاين كلشي باقي مرون الصباح. هنا كاينه نيت، كاينه دار، كاين بيت، بيت راه باقي كلشي باقي ناعس، باقي كلشي مرون. هادي كاينه هنا، كاينه هنا داري، هادي فيها بيت نعاس وطواليط، وكاينه هنا حتى هي طواليط، وكاينه الزنقة كما كتشوفوا، الزنقة هي الطوموبيل كتوصل حتى للباب، حتى للباب كتوصل الطوموبيل. هنا كاين لابابو حتى هما هنا، وهنا هادي طلعه ديال الدروج، ها هي طلعه ديال الدروج. هادي دار مبنية بالسيمه، ودار عكوسي مبنية بالتراب، كيديروا القزير. انا غادي نوريكم من الفوق وكطل. هذا هو السطح، شوفوا تبارك الله. هذه الدار، انا نوريكم دار عكوسي دابا. هاد الغرسه، هاد الارض كلها ديالها، كاينه الارض من تما وكدور على هاد البلاصة هادي حتى لهنا، حتى لهاد الشيء هذا الكامل ديال عكوسي. كنتمنى تكون الصورة موضوحه. وشوفوا واحد المنظر غزال، شوفوا الجبل، شوفوا الجبل، والجبل الفوق والسحاب كاينه تحت. هذاك الشاون، هذاك الجبل ديال الشاون، نزوم يكون مزيان باش تبان. شوف هذاك الجبل ديال الشاون، سلام كيبان ليا ولا كيبان ليا الشمس. هذاك الجبل ديال الشاون، شوفوا المناظر كاينين هنا، كاين الديور زوينين مبنيين واخا غير البادية. شوفوا المناظر، كنتمنى الصورة تكون. وعاد ها الكوزينة فين هي، هذيك هي الكوزينة راه هي صافي. ودارها والغرسه، عندها الغرسه دارت الفول ودارت جلبانه وعندها الزيتون. نوريكم السطحات، كي طلعت في الدرج طلعت كنتنهد. شوفوا كيبان السطح من الفوق، البانيو كتحطو باش كيهود الماء من ديك القصدير، كيهود في ديك البانيو. والماء هذاك البرميل، البرميل عرفت شحال عنده من العام، ديك البرميل من العام ديال الاستعمار، ديك البرميل قديم وثقيل ديال الحديد، ما كيصدي ما والو من داخل صافي. المهم خليكم معايا تكملوا معايا هاد المساريه ديال هاد النهار. انا نسبيه لكم مساريه ما نسمعش لكم روتين. وكاينه راك عندهم هنا نيس، عندهم القشله، فيها سبيطار، فيها المدرسة، فيها جدرميه، حيت كيتحكموا جدرميه وصافي. المهم هذه هي الهبطه، وكملوا معايا هذا الفيديو غزال، غيكون غزال حتى نمشي لتطوان ان شاء الله، ونصور لكم اي حاجة لقيتها راه نصور لكم ان شاء الله. بنات حنا جيت قطعت ازير وقطعت الشيبة، يا ما نقولكمش هاد ازير تي غزال، واحد الريحة فيه فنه، الشيبة طبيعية. هذه هي الغرسه اللي وريتكم قبيلة من الفوق، ها هي تبارك الله. شوف عندها الفول، عندها جلبانه باقا ما عملتش جلبانه كما قلت لكم. ها شوفوا تبارك الله، هذا هو الزيتون، عندها الزيتون. ها انا قطعتها، لا صافي بركة قطعت. انا كنصور لهم هنايا، كنصور تبارك الله. شوفوا شنو كاين هنا، شوفوا تبارك الله فن مسكينه بديك الحرارة. دابا من طاح عليها الشهر هذه ولات الذهب. حتى ديك الامر ما بقاوش مطيحين. لا نوض كان جاهم واحد الريح وطيحهم، ناضوا دابا عاود نفخ عاود نيضهم. دابا تبارك الله شوف كيف النومة. دابا مسكين ما كانش يبغى يطلق. خليتي الشجرة فيها الزيتون. وهي صغير. دابا يجنن. حتى واحد الزيتون صغيور، الزيتون صغيور صغيور صغيور. هذا هو كما كتدخل مثلا من هنا كتجبر كاين بيت هنا، وعنده هادو اللي عجبوني بزاف، عرفتي راه قدام قدام قدام. هاد الباب هادي كطلع واحد البيت اخر كاين، اصبر كاينين شي 10 ديال البيوت اللي كاينين ولا اختار. المهم هذا، وهنا هاد البيت هذا كنجلسو فيه، كاين فيه التلفازه كنجلسو هنايا. وكوستي كتعمل هاد المنادل، واخا عندها التلميط، ولكن كتعمل هاد باش كتحافظ لها على كيكونوا الدراري كيوسخوا. وهاد السداري كنجلسو عليه وكنتفرجوا. هاد الشريجم هنا وداكشي عندنا مسول. وهاد البلاصة هادي، هاد الشريجم صغيور، شحال هادي ما كانش الضو، وكانوا كيعملوا الشمعة، كانوا كيعملوها تما كنت كتضوي يعني بحال فيوزه صافي. داكشي زعما عندها مرتب، عندنا مزيان. كاين شارجم تما، وكاين شارجم هنايا، واحد الشارجم هنا، وكاين بيت نعاس عاوتاني. هذا البيت نعاس ديال شيخي مسكين الله يرحمه الله يدخل عليه الرحمات. داكشي عندها تقليدي مفرش زعما الصراحة الله، نقية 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 غزاله نقية تبارك الله. صافي كتخرجوا من هنا، هذا هو البيت، خرجوا من تما كتلقى هناك. هذه شحال هذه كانت عندها الكوزينة هنايا، دابا حيدات الكوزينة رجعت لهيه. هنا عندها مفرشه، وهنا نيت هنا البيت، هذا البيت بيت نعاس. وكاين هنا الثلاجة، كاين الفيترينا، وهنا عندها الزيت. صافي كنخرجوا من هنا صافي. وهنا كتخرج من هنا كتلقى هذه هي الكوزينة كما قلت لكم. هذه الكوزينة كنجلسوا فيها، كياكلوا فيها وكنطيبوا فيها. وملي كتكون ايامات ديال الصيف كناكلوا هاد البلاصة هذه. عندها هنا بلاصة ديال تعرف الديور ديال البلاد. هنا كطيب هنا الخباز، كطيب فيه الخبز. دابا الشتا كلشي مرون، اما كتكون الشمس كتكون داكشي نقي. والهي دايرة عندها البط تما، عندها البط. وهنا الغرسه كما وريتكم قبيلة صافي. وهذه هي الكوزينة، ها الكوزينة باقا مرونة، شوف واش كاين. صافي هنا كياكلوا، هنا عندها البوطه ولا potager وفرن، عندها نيت الفران. دابا ملي كيكونوا جالسين هذا هنا عامله زدادر، عندها هنا الشرجم وداكشي كلشي غير بالقصدير. ها الضو ضروري عندهم الضو، هنا عندهم الضو وعندهم الماء. شحال هادي ما كان لا ضو ولا ماء، ولكن انا من تزاديت، انا تزاديت 79 لقيت كاين عندهم الضو، يعني الضو والماء كان عندهم حيت هما قرابين. وصافي هذه هي. وكنشكركم بزاف بزاف بزاف، وصلتوني 10,000. سمحوا لي لا تزنزين ديال الباب. كنشكركم بزاف يعني بالجهد ديالكم سواء باش وصلت لهاد المرتبة هذه. وكنقول لكم زيدوا شجعوني، وغير سمحوا لي كندير لكم غير داكشي غير ملقط، ولكن كنشكركم بزاف بزاف. يعني لقيت الاحبة كيبغيوني بزاف، شكرا بزاف. كنشكر اي واحد شاف الفيديو ديالي، سواء كملوا سواء ما كملوش، كنشكركم بزاف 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 بزاف. هنا عندها واحد الحامضه غزاله، واحد الحامضه بلديه، ها هي فين هي بلديه. هنا الخرشف تي غزال داكشي. وهنا هذيك كما قلت لكم هذه داري، هي فيها المبنية هذه من جوج انا، حيت انا عكوستي خالتي مربياني وجوجتني الولده. هذا عندها واحد البيت كدير فيه ايامات ديال العيد، كدير فيه الحواله. وهنا هادشي قريبا الطوموبيل، يعني كتدخل الطوموبيل من هنا كنحطوا الطوموبيل هاي فين هي. ها دابا جبرتوني حنا ماشي الطريق ديال ماشي نتيكم، ولكن هذه الطريق ديال الشاون. شوفوا لنا كاينه خرجت لي مشميشه، كاينه الشمس. مع المرتفعات حيت ماشي في الطريق، خاصها الطريق قبيحة هنا ما فيها الدورات. تبارك الله السحاب ديال الشاون. وصلنا هنا واحد البلاصة هنا كيقولوا لها سوق الاحد، ولكن حنا اليوم راه الاثنين، البارح كان عندهم السوق. وهذاك الجبل اللي كتشوفوه انا غنزوم لكم، هذاك اللي كتشوفوا داك الجبل ديال الشاون. حنا ان شاء الله قربنا الشاون، وقفنا هنا نشريو شي حاجة للدراري نديوها معنا وياكلوها. وصافي كملوا معايا الفيديو حتى الاخر وشوفوا المناطق ديال الشمال اللي عمره ما جا لنا هاد المناطق هادي. كنقول له غير اجي وراه ما عيعجبك الحال بزاف، واللي مولف كيجي راه غادي يكون كيعرف هاد المناطق هادو. ومرحبا بكم، الف مرحبا. والصوت ديالي غير سمحوا لي، هاد الصوت حدا ضربني البرد، كنهضر شوية صوتي غليظ. يلا كملوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله، تنوصل للتطوان تندخل لداري ان شاء الله ونكمل معكم الفيديو. شوفوا الثلج ديال الشاون، جبل ديال الشاون ماشي الثلج ديال الشاون، جبل عرفتي عامر بالثلج، تبان ديك السحبه، واحد المنظر غزال فيه، راه بعيد هذاك الجبل راه بعيد. دابا حنا قربنا للشاون ان شاء الله. صافي البنات جلسنا في واحد القهوة كيقول دردره، من هنا الطاجن ديال البقري هو بالخضره غزال وشلاضه والخبز. صافي المهم كاين واحد السم ديال البرد، كاين السم حيت كاين الثلج هنايا. صافي غنتغداو ونشدو الطريق ان شاء الله لتطوان. صافي البنات تغدينا، حنا شدينا دابا شدينا تطوان ان شاء الله. شوفوا هادشي ديال الفخر كيف تباع هنا مزيان، الريحة والشميشه والبرد. حنا وصلنا دابا بنات، صافي انا وصلت للدار دابا ان شاء الله يا ربي. هذه الاقامة هانتوما كنعرفوها دابا. ايوا وصلنا بخير وعلى خير، لقينا الشميشه كاينه واخا كاين البرد. هذه هي الدخلة. صافي حنا وصلنا بخير، غندخلو للدار ونقول لكم سلامه. بنات انا من بعد ما وصلت للدار تيما عييت جمعت الكوزينة. الحمد لله كتكون عندي كوزينه نقية ما كنخليش فيها الروينه ولا شي حاجة، ولكن ضروري هادشي كامل مسحته. والعطريه عاود جبتها من جديد معايا جديدة اللي كنت خليتها هنا رميتها، وجبت العطريه جديدة. صافي هنا عملت نعملو اتاي، نعملو كاسكروت، مسحت البوطه. ما عرفتي وصلت مدقدقه وما كنوصلني شخصي نجمع الدار، جمعت غير الكوزينة بوحدها. صافي جبت معايا كنت معايا اللي كناكلو في الطريق حطيته. صافي المهم كلشي عندي، شعلت غير الثلاجة، كانت عندي هي الثلاجة كلشي خاوي، الثلاجة عطاتني هاك وسي واحد شوية الدقوله عملتها في الثلاجة. هاد لافوكا حتى هي حطيتها عملتها هنا. الثلاجة صراحة طلع كلشي باقي خاوي، فيها دانون ودوا ديال راجلي وصافي. دوزت واحد الجفيفه غير عصرت غير الجفيف حيت الدار كلشي عندي مجموع الا بيت ناس. كيما جبت الحوايج الصاك هو باقي ما خويتوش. كانوا عندي شي حوايج خليتهم هنا هكاك لقيتهم. طلعت شوية ال rideau وكنقول للبنات هاد البيت نعاس بغيت نرجعو بيت الدراري، وبيتي انا بغيت نرجعو في البيت ديال الدراري، حيت الشرجم عندي انا الشرجم هكا جا في القنص، والشرجم ديال ولادي جا في الوسط، وكيبان لي شرجم بيت النعاس ديال الدراري كبر من ديالي انا. حيت ال coiffeuse شوفي نحطها ال coiffeuse الصغيرة، والكرسي ديال ال coiffeuse شوفي فين حاطاه. المهم مرونة عفوا سامحوني لي. صافي دابا نعمل ولادي كاسكروط وغنطلع عند الوليدة ان شاء الله يا ربي. اللي كيعرف اللي ساكن في تطوان كيعرف جبل درسه، انا غنطلع عند الوليدة في جبل درسه ان شاء الله يا ربي. المهم هنا غنحط لهم الزيتون، عطاتو لي كوسي الله يخلف عليها، عطاتني شوية الزيتون كحل وشي حاجة بيض. انا هذا كيجيني حار ما كناكلوش انا، كناكلوه راجلي كيعجبني ناكلو. وكاين الفرماج وكاين الزيت ها هو حطاه. وصافي هادشي اللي عندي من الكاسكروط. المهم كنتمنى هذا الروتين ديال اليوم يكون عجبكم بزاف، عجبكم الفيديو حتى الاخر، وكنقول لكم شكرا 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 بزاف، شكرا على هذا الدعم اللي دعمتوني. وانا ديما نقدر نحط لكم شي حاجة. دابا كنقول لكم السلام عليكم، هنا كينتهي النهار ديالي. وشكرا على 10,000 متابع في سمعوا مالك سمعوا مالك لكم. شكرا شكرا بزاف، كنشكركم، وما تنساوش like وما تنساوش ديما كنحماق عليكم. يلا بسلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه.